اللهم لا تضيع لنا تعبا ولا مجهودا، ولا تجعل دعاءنا مردودا. اللهم لا تريني في دراستي هما يبكيني ولا عملا يلهيني. اللهم وفقني في دراستي وكن لي عونا ومعينا. اللهم إني أسألك درجات تشرح صدري وتفرح قلبي. اللهم سهل علينا السؤال وارزقنا راحة البال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا معلم إبراهيم علمني، ويا مفهم سليمان فهمني. اللهم إني وكلتك أمري فكن لي خير وكيل وخير دليل، ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. اللهم الطف بي حيثما الأقدار دارت، ويسر لي أمري إذا ما النفس احتارت. اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك، وقلوبنا بخشيتك، وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير. وحسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم سق إلينا من رحمتك ما يغنينا، وأنزل علينا من بركاتك ما يكفينا، وادفع عنا من نقمتك ما يؤذينا. اللهم أرحنا من هموم الدنيا، وارزقنا التوفيق في أمورنا. اللهم إنا نسألك هدوء النفس وطمأنينة القلب وانشراح الصدر، وتوفيقا يرافق خطانا، وسعادة تملأ قلوبنا. اللهم اجمع قلوبنا على طاعتك، ونفوسنا على خشيتك، وأرواحنا على جنتك. ونسألك اللهم السلامة في ديننا، والأمن في أوطاننا، والصحة في أجسادنا وأبداننا، والمغفرة لآبائنا وأمهاتنا، والبركة في أرزاقنا. إنك ربنا تبسط الرزق لمن تشاء. اللهم استقامة مهما مالت بنا الأيام، وقلوبا خالية من الأحزان، وحياة مليئة بالإطمئنان، وحسنات تثقل الميزان. اللهم إني قد أصابني من التعب ما يكفيني، وأكثرت من الذنوب فاهديني، وأخاف على نفسي فاحميني.
أنت الذي بقدرتك خلقتنا وبلطفك هديتنا وبجميل سترك سترتنا وفي أحسن صورة صورتنا ومن خير أمة أخرجتنا فأتم علينا وعلى أحبابنا. اللهم من اعتز بك فلن يذل ومن اهتدى بك فلن يضل ومن استكثر بك فلن يقل ومن استقوى بك فلن يضعف ومن استغنى بك فلن يفتقر ومن استنصر بك فلن يخذل ومن استعان بك فلن يغلب ومن توكل عليك فلن يخيب. يا ودود يا ودود أسألك لذة السجود وجنة الخلود ودعاء غير مردود. يا معبود احشرني وأهلي في جنة الخلود. اللهم أعطنا خير ما تعطي السائلين واجمع لنا صلاح الدنيا والدين واغفر لنا ولجميع المسلمين وأحسن ظننا بالآخرين وزينا بأخلاق سيد المرسلين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقامتك وجميع سخطك. اللهم إني أعوذ بك من عين تصيب القلب فتحزنه وتصيب الرزق فتنقصه وتصيب البال فتتعبه وتصيب النجاح فتفشله. اللهم إني وليتك أمري فأعوذ بك من سوء حظي وضيق صدري وفراغ صبري. اللهم اجعلني ممن نظرت إليه فرحمته وسمعت دعاءه فأجبته. اللهم إني أسألك توفيقا في طريقي وراحة في نفسي وتيسيرا في أمري. رب أعوذ بك من شتات الأمر ومس الضر وضيق الصدر. اللهم إني استغفرك من كل ذنب يعقب الحسرة ويورث الندامة ويرد الدعاء ويحبس الأرزاق. اللهم اجعل المكتوب أجمل من المرغوب. اللهم يا من لطفه بخلقه شامل وخيره لعبده واصل. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم إنك قد أكرمتني فلك الحمد وسترتني فلك الحمد ورزقتني فلك الحمد وعافيتني فلك الحمد. لك الحمد حبا وشكرا ولك الحمد يوما وعمرا ولك الحمد دائما وأبدا ولك
الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. يا صاحبي عند شدتي، ويا مؤنس وحدتي، ويا حافظي في غربتي، ويا ولي نعمتي، يا كاشف كربتي، ويا سامع دعوتي، ويا راحمي في عبرتي، ويا مقيل عثرتي. اللهم فرج من عندك كرب الوثيق، واكشف عني كل شدة وضيق، واكفني ما أطيق وما لا أطيق. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحل النقم، واغفر لي الذنوب التي تغير النعم، واغفر لي الذنوب التي تهتك العصام، واغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، واغفر لي الذنوب التي تعجل الفناء، واغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء، واغفر لي الذنوب التي ترد الدعاء، واغفر لي الذنوب التي تمسك غيث السماء، واغفر لي الذنوب التي تحبس الأرزاق. يا مسهل الأسباب، أكثر من حولنا الأحباب، ولا تغلق أمامنا الأبواب، واجعل دعاءنا مستجاب. اللهم إنا نعوذ بك من فواجع الأقدار، ومن فقدان الأهل، ومن حزن القلب، وحرقة الشعور. يا من تسمع الأصوات وإن خفيت، وتقضي الحاجات وإن عظمت، وتجيب الدعوات وإن ثقلت، وتغفر الزلات وإن كثرت. اللهم اجعلنا ممن استغاث بك فأغثته، ودعاك فأجبته، وتضرع إليك فرحمته، وتوكل عليك فكفيته، واستعصم بك فعصمته، ووثق بك فحميته، واستهداك فهديته، وانقطع إليك فآويته، واستنصر بك فنصرته، وتاب مقبلا توبة، وأناب إليك فرحمته. اللهم اجعلنا من الشاكرين، وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين، واغفر لنا وأنت خير الغافرين. اللهم يا مسبب الأسباب، ويا فاتح الأبواب، ويا سامع الأصوات، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا
بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك.